كنت normal نشوف عينيا في زوج، كنت ندير lunettes منين داك ندير، منين داك ما نديرش، mais ما كنتش كيما دروك. واحد الضربة درت lunettes طولت بيهم، بعد تكسروا هذوك lunettes. كي شغل الطبيب كي عطاني numéro تاع الزداج، opticien دار لي numéro واحد اخر. كي طولت بيهم دوك lunettes اثروا لي الشبكيه، مورا ما تكسروا وصرات لي cas تاع décalement في الشبكيه، الشبكيه تاعي déplaçات من بلاصتها. قعدت واحد ال moment 3 mois هكذاك، من بعد شديت rendez-vous في عين ناجه. الطبيب من شافني قال لي لازم ندير لك opération. درت opération على عينيا في زوج، موراها normal كنت نشوف. مورا ما درت opération قعدت نشوف normal، ما عنديش كي شغل ها ما نشوفش ولا نقصو عينيا. قعدت واحد 15 jours هكذاك، عاود ولاو عاودو داروا لي opération. مورا ما ال opération ديك قعدوا غير يديروا لي في الليزر opération في الليزر. l'année 2015 عيني la droite راحت، بدات الرؤية عندي معدومة، بلا lunettes ما نشوفش كاع، ب lunettes نحكم غير la voix، زعما كل ما تهدريش معايا ما نعرفك شكون. كنت صغير ما كنتش نحس، mais دروك كي وليت نكبر بديت نحس. تروحي مثلا تخدمي ما يقبلوكش، يقولوا لك انت معاق، عندي la carte تاع معاقين ديك، يقول لك انت معاق منا ما تخدمش. كي شغل السكنة مكاش، خدمة مكاش، الصحة مكاش. قالوا لي لازم تروح لاسبانيا. درت contact مع سبيطار تاع اسبانيا، mais قال لي ما قالوا لي ما كيما هكذا ما عندنا ما نديروا لك، حتى نرسلوا لك لوراقي les visites ومنا شحال استقام، mais نتايا مادام ما عندكش فيزا وما عندكش صوالح هادو ما تقدر دير والو. الاولى قالوا لازم نديروا لك فيزا وتطلع كي شغل الدولة تكفل بيك، ولا كاش واحد من افعال الخير تكفلوا بيك. باغي انا نروح كي شغل نداوي، وان شاء الله كي شغل يديروا لي حل في اقرب اجل، parce que ما بقاليش عيني la gauche راني نشوف بها كي شغل مانيش نشوف، كي شغل راني كي نجي راح نرقد في الليل نخاف نوض غدوه من داك، parce que capable نوض مكفوف ما نزيدش نشوف كاع، ما نزيدش نشوف.